والله شبابنا خلصوا. هلا يا رائد بتشوفني خلص عم بعزل ولادنا. قبر مصعب. هلا يا رائد بتشوفني عم بعزل قبر اخوك، الا بركي لك موت انت يا اخوك. بتطعم لك مين من اولادك؟ جوزة واولاد اثنين، جوزة واولاد اثنين. ولا خبر ما ضل شبابنا، ما ضل عنا شباب، ما ضل عنا يا ولو. مات اولادنا، ماتوا يا ابني، ماتوا. والله ابني عنده 7 اولاد وكلهم ابني مكبي عليهم، والله 7 اولاد عنده 7. لك وين الاسلام؟ وين وين مستنى؟ انا ما ضل مسلم، ما ضل عنا شباب، ماتوا شبابنا، ماتت والله، ماتت شبابنا. يا مادي صلي على الرسول. اخ يا قلبي، اخ يا ابن عمي، موت محمد. قولي اللهم اللهم صل على سيدنا محمد. قولي الله يرحمه. الله يرحمه. الله يرحمه هيك يا حسين. صلي على الرسول. تشهدوا كنا في البيت كلياتنا، والأزف عم يجينا هاي عم تطب على الدويرة، البيت هون والدكان هون، تتمر تعمل وتنفجي. قاموا اجى السوار قالوا لنا اطلعوا، هذا عم بسجل هلا. اجى السوار قالوا لنا اطلعوا، ترى بدهم يفوتوا على دورنا يضربوا من قلب الدور، قالوا اوعي لك انه هن قطعوا. جيت لعندهم قلت لهم يا ابني امرقوا في ارواحكم، حطونا مع النسوان نحن. وهني قال بعتوهم قطعوا عني مثل هون والفرقي قاموا قتلوا. قالوا وقعت وقعت كمان وقعت هاي شو اسمه وقعت أزيفة هاوي، فوتوا فوتوا فتنا. طلعت قلت لهم هالدم يا ويلي قد ولا بيقولوا لي هودي، ما كانوا يقولوا لي لا جوزك ولا اولادك. بعدين الله يهلكك يا بشار، الله يا الله يهلكك يا بشار، هلكتنا يا بشار. مشان العلوي لك هذا العلوي ما في بقرب الرحمة لك يهود.